في الفيديو اللي فات اتعلمنا أساسيات التعامل مع التيرمينال وعرفنا أهم الأوامر الأساسية. النهاردة هننقل المستوى خطوة لقدام وهنبدأ نتعرف على أوامر هتستخدمها بشكل مستمر زي تثبيت البرامج وإدارة الحزم، وهتفهم الصلاحيات في لينكس بطريقة تخليك تعرف النظام بيشتغل ازاي من جوه. ولو لسه ما شفتش الفيديوهات اللي فاتت انصحك تبدأ بيها الأول، وهتلاقيها في الآي اللي بتظهر في الجنب هنا. ويلا بينا نبدأ. تعال نبدأ بأول حاجة هتحتاجها فعليا أول ما تثبت لينكس: ازاي تثبت أي برنامج أو تحديث للنظام. في لينكس عندنا حاجة اسمها مدير الحزم أو الباكج مانجر، وده المسؤول إن هو يثبت لك البرامج ويحدثها من المستودعات الرسمية. وبما إن لينكس مش توزيعة واحدة، دي عبارة عن مئات التوزيعات، فالموضوع متقسم لعائلات رئيسية. أول حاجة عندنا هي عائلة ديبيان، ودي متفرع منها توزيعات كتيرة جدا زي أوبونتو ولينكس مينت وبابو اس. والعائلة ديت بتستخدم مدير حزم اسمه ABT، اختصار لي Advanced Package Tool، وبيستخدموا ملفات التثبيت بصيغة .deb اللي هي ديبيان يعني. اما العائلة التانية عندنا اللي هي ريد هات، اللي هي بتاعت فيدورا، متفرع منها توزيعات زي فيدورا مثلا او سنتو اس روكي لينكس، ودي بتستخدم مدير حزم اسمه DNF وبتاخد ملفات بصيغة .rbm. اما العائلة التالتة عندنا هي عائلة ارش لينكس، ومتفرع منها توزيعات زي منجارو، بتستخدم مدير حزم اسمه باكمان. بما اننا شغالين على اوبونتو اللي هي جاية من عائلة ديبيان، فاحنا هنستخدم ABT. فاول حاجة زي ما احنا عارفين، علشان نفتح التيرمينال هنضغط كنترول الت تي، هيفتح عندنا التيرمينال بالشكل ده. فاول امر عندنا علشان نحدث الحزم والبرامج هو ABT ابديت، واول ما نضغط انتر هنلاقيه ظهر لنا الايرور ده. اول حاجة لو احنا شفنا الملف او المسار اللي هو بيقول على الملف ده، هنلاقيه بادئ من الروت، يعني الملف ده محتاج صلاحيات عالية، واحنا كيوزر عادي فاحنا محتاجين صلاحيات للروت. طب يعني ايه روت وليه هو مهم جدا في لينكس؟ الروت هو مستخدم صاحب اعلى صلاحيات في النظام، يعني يقدر يعمل اي حاجة في السيستم. فيجي اهم حاجة عندنا امر اللي هو سودو، وهو اختصار لي سوبر يوزر دو، وده بيدينا صلاحيات الروت بشكل مؤقت. ووجود سودو قدام الامر مش معناه انك بغيت روت، انت بس اخدت صلاحيات الروت علشان تنفذ الامر ده بس. فلما نكتب سودو ABT ابديت ونضغط انتر، هيكتب مننا الباسورد. اول حاجه ممكن ما يظهرش لك كلمه السر وانت بتكتبها، وممكن يظهرها لك، فانت كلتا الحالتين هتكتب كلمه السر بعدين هتضغط انتر. انت حاليا عرفت النظام احدث الاصدارات الجديده المتاحه، لكن حاليا انت منزلتش ولا ثبت اي تحديث على جهاز. فعلشان ننزل ونثبت التحديثات ديت على جهازنا فبنستخدم امر سودو ABT ابجريد. لو ضغطنا انتر هنلاقي ديت كل التحديثات المتاحه على جهازنا، وهنا ديت المساحه اللي هو هيستهلكها. بعدين هنضغط انتر، هنسيبه يخلص وهنرجع له. وهنا بعد ما هو خلص هتلاقيك دايما بتستخدم الامرين دول، علشان الاول يعرف ليك احدث حاجة والتاني ينزلها على جهازك. فدلوقتي لو ضغطنا انتر، اول حاجة قال لنا ان كل الباكج اب تو ديت، يعني احنا كده على احدث حاجة. فدلوقتي لو احنا عايزين نمسح الشاشة هنكتب كلير زي ما احنا عارفين، بعدين هنضغط انتر، هيمسح عندنا الشاشة بالشكل ده. فدلوقتي احنا عرفنا ازاي نحدث النظام وننزل احدث الباكج الموجودة على المستودعات الرسمية. ازاي دلوقتي نثبت البرامج؟ عندنا طريقتين. اول طريقة عندنا من خلال الباكج مانجر، برضو نكتب سودو ABT انستول بعدين اسم البرنامج اللي احنا عايزين ننزله. فمثلا عندنا HTOP، وده برنامج بيعرض لك استهلاك موارد الجهاز زي استخدام المعالج والذاكرة والعمليات اللي شغالة على النظام. فهنضغط انتر، هيبدأ يثبت معانا البرنامج، وتقدر تفتحه من هنا، هتكتب HTOP كده عادي وهيفتح معاك بالشكل ده. ولو عايز تطلع هتضغط على كيو. لو احنا عايزين نمسح برنامج بنستخدم برضو مدير الحزم اللي هو سودو ABT بعدين ريموف بعدين اسم البرنامج اللي احنا عايزين نمسحه، هنمسح HTOP مثلا. بعدين هنضغط انتر، بيأكد عليك هتضغط انتر علشان يكمل معاك، وبكده البرنامج اتمسح. وفي اغلب الحالات امر ريموف بيكون كفاية جدا، لانه بيمسح البرنامج ويسيب ملفات الاعدادات بتاعته. وعلشان تمسح البرنامج مع كل ملفاته بتستخدم امر sudo apt purge بعدين اسم البرنامج بتاعك، بعدين هتضغط انتر
فهو بيقول لك الباكج is not installed، فعشان احنا مسحناها بالامر اللي فات. والطريقه التانية عندنا انك تنزل برنامج بصيغه .db. لو دخلنا على الفايرفوكس بالشكل ده، بعدين بحثنا عن جوجل كروم مثلا، بعدين لو دخلنا عليه بالشكل ده، فانت لو ضغطت على تنزيل كروم من هنا هتختار .deb اللي هي بتاعت ديبيان وبونتو، هتضغط قبول وتثبيت. بعدين هيبدأ ينزل معاك الملف بالشكل ده، وهو بامتداد .deb اللي هو .debian يعني. فزي ما احنا عارفين اللي هو نزل في الداونلودز، هنعمل cd change directory، بعدين داونلود، بعدين نضغط تاب، بعدين انتر، بعدين ls، هنلاقيه ظهر عندنا بالشكل ده. هنكتب امر sudo dbkg لديباكج، بعدين داش اي، بعدين تضغط تاب علشان يكمل ليك اسم الحزم، بعدين هتضغط انتر، وبكده هو ثبت عندنا الحزمة بنجاح. لو دخلنا على قائمة التطبيقات من هنا هنلاقي جوجل كروم اتثبت عندنا. احنا دلوقتي عرفنا ازاي نحدث النظام وننزل احدث الباكج، وعرفنا ازاي نثبت البرامج، ولو في برامج مش محتاجينها عرفنا ازاي نمسحها. بس في حاجة مهمة جدا احنا لسه متكلمناش عنها. لو عندك ملف على جهازك، مين اللي يقدر يتعامل معاه؟ هل اي حد يقدر يفتحه ويعدل عليه؟ ولو سكريبت، هل اي حد يقدر يشغله؟ وهنا بيظهر دور البريميشن او الصلاحيات في لينكس. انظمة لينكس بتدي كل ملف وكل فولدر مجموعة صلاحيات محددة بتحدد مين يعمل ايه. علشان نفهمها تعال نعمل ملف وفولدر. زي ما احنا عارفين عشان نعمل الملف نكتب تاتش بعدين اسم الملف، لو عايزين نعمل فولدر هنكتب ميكداير بعدين اسم الفولدر. ودلوقتي علشان نعرض كل التفاصيل بتاعت الملف والفولدر هنكتب ls، بعدين هنضيف argument -l، بعدين هنضغط انتر، فهيظهر لينا السطرين دول. وخد بالك من اول حرف في كل سطر. لو جينا نلاحظ هنلاقي الشرطة ديت في سطر اللي هو بتاع الفايل، والديه في بتاع الفولدر. من هنا نعرف ان لو العنصر اللي قدامك ده ملف هيكون اول حاجة فيه شرطة، اما لو هو مجلد فهتكون اولها دي اللي هي اختصار لدايركتوري او مجلد يعني. فبعد ما عرفنا ان العنصر اللي قدامنا ده فايل او فولدر، بتلاقي 9 رموز. الرموز ديت هي الصلاحيات، ولها 3 انواع. الار ودي اختصار لريد، والدبليو ودي اختصار لرايت، اما الاكس ودي اختصار لاكسكيوت. ولو لغيت الشرطة مكان حرف منهم معناه ان الصلاحية ديت مش موجودة او مقفولة للملف ده. علشان نفهم بشكل افضل، اول حاجة عرفنا ان الشرطة ديت بتدل ان ده ملف، اما الدي اللي هي اختصار لدايركتوري وديت بتدل ان هي فولدر. تاني حاجة عندنا ال9 رموز، وعرفنا ان الرموز ديت هي الصلاحيات ولها 3 انواع. الار يعني ريد، والدبليو يعني رايت، اما الاكس يعني اكسكيوت. ولو جينا نلاحظ هنلاقي ان ال9 رموز متقسمين ل3 مجموعات. اول مجموعة عندنا هي صلاحيات الاونر اللي هو عامل الملف او الفولدر ده. تاني حاجة عندنا صلاحيات المجموعة، وديت لو عندك مجموعة مبرمجين مثلا، بدل ما تدي صلاحية لكل واحد بتجمعهم في جروب وهم كلهم بياخدوا نفس الصلاحيات مع بعض. اما تالت مجموعة عندنا هي اي مستخدم، ولا هو اونر ولا هو في جروب. طب احنا دلوقتي لو عايزين نغير صلاحيات ملف او فولدر هنعمل ايه؟ بنستخدم امر chmod، ودي اختصار لشينج مود، وبعدين بنديله الصلاحيات اللي احنا عايزين نغيرها، مثلا 755، بعدين اسم الملف او الفولدر اللي انت عايز تغير ليه الصلاحيات. فاحنا دلوقتي عايزين نعرف ايه هي الارقام دي. اول حاجة زي ما احنا عارفين ان الكمبيوتر مفهوش حروف، بيفهم الباينري اللي هو 0 و1. فدلوقتي لو انت عايز تدي ملف صلاحية بيبقى 1، اما لو انت عايز تلغيها فبتبقى 0. ولاننا شغالين بالنظام الثنائي فالاساس هيكون 2، وقيم الخانات بتتحسب من اليمين للشمال كأس للرقم. يعني مثلا عندنا صلاحية الاكسكيوت فهي اول حاجة في اليمين، فهتكون 2 أس 0، واي حاجة بأس 0 ب1. اما صلاحية الكتابة فهتبقى 2 أس 1 ب2، وصلاحية القراءة 2 أس 2 ب4. فدلوقتي عرفنا ان الار اللي هي صلاحية القراءة بتتحسب ب4، اما الرايت اللي هي صلاحية الكتابة فبتتحسب ب2، اما الاكسكيوت فبتتحسب ب1. وكده نكون فهمنا الرقم 7 والارقام دي جت منين. اول حاجة عندنا احنا هنغير صلاحية ايه. اول رقم عندنا ديت خاص بمجموعة الاونر، اول قسم عندنا اللي هو ده، يعني انت كده هتدي للاونر كل الصلاحيات. اما الخمستين دول فهتكون صلاحية القراءة وصلاحية التشغيل، عشان زي ما احنا عارفين ان الار بتساوي 4
والاكس بتساوي 1. فاحنا لو عايزين نخلي كامل الصلاحيات لكل المستخدمين هنعمل 3 سبعات، واللي نفهمه ان مجموعة الاونر ديت معاها كامل الصلاحيات، والجروبس معاه كامل الصلاحيات، واي مستخدم على النظام معاه كامل الصلاحيات. ولو ضغطنا انتر بعدين ls-l هنلاقي ان كل مستخدم على النظام معاه كامل الصلاحيات. طب لو احنا عايزين نخلي الاونر بس هو اللي معاه كامل الصلاحيات هنكتب chmod، بعدين اول مجموعة عندنا اللي هو الاونر هنخليها 7، بعدين مش هندي اي صلاحية لاي جروبس ولا اي مستخدم على النظام، فهندي لاي جروب 0 واي مستخدم على النظام تاني غير الاونر بصفر. بعدين هنكتب اسم الملف، بعدين هنضغط انتر، بعدين ls-l، بعدين انتر. هنلاقي ان كل الصلاحيات بتاعت اي مستخدم تاني غير الاونر بغت بشرط، وده يدل ان مفيش هنا صلاحيات لاي مستخدم او جروب معاك على النظام. تاني حاجة عندنا لو احنا عايزين نغير صلاحية الفولدر فهي هتكون نفس الطريقة، بس اهم حاجة الاكس ديت علشان مهمة جدا في الفولدرات. يعني احنا دلوقتي لو عملنا chmod بعدين هنكتب الصلاحيات بتاعتنا، بعدين اسم الفولدر، بعدين هنضغط انتر، بعدين هنضغط ls-l، بعدين هنضغط انتر، هنلاقي عندنا ان الفولدر ما عادش عنده صلاحية التشغيل. ودلوقتي لو انت جيت تعمل cd بعدين مين ولو ضغطت انتر هيقول لك بريميشن ديناي، مش هتقدر تخش على الفولدر. فصلاحية الاكسكيوت مهمة جدا مع اي فولدر. لو انت مش عايز حد يخش على الفولدر هتلغي من عنده صلاحية الاكسكيوت، هو مش هيقدر يعمل اي حاجة في الفولدر. يعني احنا لو جينا نعمل مثلا ميكداير بعدين مين بعدين اسم فولدر تيست مثلا، لو ضغطنا انتر هيقول لك برضو بيرميشن ديناي، يعني انت مش تقدر تعمل وتغير اي حاجة في الفولدر. فلو عايزين نرجع له الصلاحيات تاني هنكتب chmod، بعدين هنعمل 7 خمستين، بعدين مين هنضغط انتر، بعدين ls-l، هنلاقي الصلاحيات بتاعته رجعت تاني، يعني اقدر اخش عليه واعدل فيه زي ما انا عايز، واي حد يقدر يخش عليه ويقرا اللي فيه، بس محدش يقدر يكتب فيه اي حاجة علشان اني لاغي من عند المستخدمين الكتابة. وبكده ادام في صلاحية الاكسكيوت اقدر اخش على الفولدر. يعني لو جيت عملت cd بعدين مين اقدر اخش عليه عادي واقدر اعمل فيه اي حاجة انا عايزها. ودلوقتي احنا فهمنا ايه هي الرموز ديت وليه هي متقسمة 3 مجموعات، وعرفنا كل صلاحية مهمة ازاي. الرقم ده بيعبر عن عدد الهارد لينكس المربوطة بالملف ده على الهارد. يعني لو الملف جديد بيكون الرقم 1، اما لو فولدر بيكون 2، علشان الفولدر بيعمل جواه رابط لنفسه ورابط للفولدر الاب. يعني احنا لو كتبنا ls بعدين داش ايه بعدين مين وضغطنا انتر نلاقي اول حاجة جواه رابط لنفسه ورابط للفولدر الاب. والمجري ده اسم الاونر اللي عمل الملف، يعني هو اللي يقدر يتحكم في كل حاجة في الملف. اما الكلمة اللي في ريحه ديت فده اسم المجموعة المالكة للملف. في لينكس كل يوزر بيكون له الجروب الخاص بيه بشكل افتراضي، علشان كده بتلاقي الاسم متكرر مرتين، الاول لليوزر والتاني للجروب. تعال نراجع بشكل سريع اللي احنا عرفناه. اول حاجة عندنا ان الشرط ديت تدل على ان هو ملف، اما الدي فده فولدر. وعرفنا عندنا 3 انواع من الصلاحيات، هي الار ودي الريد، وعرفنا ليه بتساوي 4. اما الرايت وديت للكتابة وبتساوي 2، اما الاكس الاكسكيوت وبتساوي 1. وعرفنا ان الصلاحيات بتنقسم ل3 مجموعات. اول حاجة عندنا هو الاونر، بعدين الجروبس، بعدين اي مستخدم تاني ولا هو اونر ولا هو في جروب. وعرفنا الارقام ديت بتاعت الهارد لينكس، وعرفنا ليه في الفولدر 2. بعدين اسم صاحب الملف اللي هو المجري، واسم الجروب اللي هو فيه. اما الرقم اللي بعده دوت فديت المساحة، وعلشان الملف فاضي فهي 0. اما الفولدر فبيكون 4096 علشان ده الحجم الافتراضي للبلوك اللي بتخزن فيه جدول محتويات الفولدر. بعدين التاريخ اخر حاجة انت عدلتها في الملف ده. بعدين دنا اسم الملف. وزي ما احنا عارفين علشان نغير اي صلاحية بنستخدم chmod. وعرفنا الارقام ديت بتتحدد ازاي. يعني احنا دلوقتي لو ادينا للمالك كل الصلاحيات هيكون الرقم عندنا 7، وشلنا كل الصلاحيات من باقي المستخدمين فهيكون الملف ده الوحيد اللي يقدر يقراه ويقدر يعدل عليه هو الاونر. اما لو احنا ادينا لكل المستخدمين صلاحية القراءة والكتابة فهيكون بالمنظر ده. اما لو هو فولدر عرفنا اهمية الاكس، علشان لو احنا شلنا الاكس من اي جروب فكده محدش يقدر يخش على الفولدر. وعايزك تركز في الجزئية ديت علشان هنحتاجها بعدين وهتعرف ازاي. فدلوقتي احنا فهمنا ازاي نغير صلاحية الملف او صلاحية الفولدر. طب ازاي نغير الاونر او الجروب؟ فهنا يجي امر chown اللي هي change owner، بعدين بتكتب الاونر الجديد مثلا روت، بعدين تكتب الجروب،
بعدين بتكتب اسم الملف. بعدين لو ضغطنا انتر هنلاقي بيقول لك اوبريشن نوت بريمتد، يعني مفيش صلاحيه. فعشان كده بنستخدم هنا امر سودو اللي احنا بنحتاج صلاحيه الروت علشان ننفذ تغيير للاونر. بعدين بنكتب سي اتش اونر اللي هو شينج اونر. بعدين بنغير لليوزر الجديد مثلا الروت والجروب بتاعه هو مثلا روت برضو. بعدين بنكتب اسم الملف بتاعنا. بعدين بنضغط انتر. هتكتب الباسورد بعدين هتضغط انتر. لو عملت ls بعدين داش ال هنلاقي عندنا اسم المالك بتاع الملف ما عادش المجري زي ما كان فوق، بقى روت. ولقينا برضو الجروب اللي هو كان فيه بقى روت. اما لو انت عايز تغير الملك بتاع الفولدر والجروب بتاعه فبتستخدم برضو نفس الامر سودو بعدين ch owner بعدين داش ار. بنزود ارجيومنت الداش ار علشان يطبق التغيير على كل الملفات اللي جوه الفولدر ده. بعدين المستخدم الجديد مثلا روت بعدين الجروب برضو الروت. بعدين بنكتب اسم الفولدر ونضغط انتر. لو عملنا ls داش ال نلاقي عندنا ان المين بقى صاحب الفولدر دلوقتي الروت ما عادش المجري. واخيرا لو انت عايز تنقل من اليوزر العادي للروت بتكتب امر ايه؟ اول حاجه بتكتب سودو بعدين امر سو اللي هو كارلي سويتش. بعدين بتضغط انتر. وعايزك اول حاجه تلاحظها ان في المستخدم العادي بتكون دولار، اما في الروت تبقى شباك. ولو ضغطنا هاو ام اي وضغطنا انتر هنلاقي حاليا انت روت، يعني معاك كامل الصلاحيات. ولا يفضل ان انت تشتغل بالروت على طول. لو عايزين نطلع هنكتب امر اكزيت. كده رجعنا للمستخدم العادي تاني. لو كتبنا هاو ام اي هنلاقي المجري اللي هو اسم اليوزر نيم بتاعنا. وقبل ما ننهي الفيديو في سؤالين عايزين نفكر فيهم مع بعض في الكومنتات. اول سؤال عندنا ايه الناتج اللي تتوقعه من الامر ده لما تشغله في التيرمينال؟ عايزك تكتب الاجابه الاول قبل ما تنفذ الامر على التيرمينال او تسال في اي شات موديل. تاني سؤال عندنا انت دلوقتي معاك ملف وفولدر والملف ده جوه الفولدر، فالملف الصلاحيات بتاعته 777 والفولدر الصلاحيات بتاعته 555. فدلوقتي لو انت عايز تمسح الملف من الفولدر ايه اللي هيحصل في التيرمينال؟ هل هيتمسح ولا هيحصل حاجه؟ عايزك تكتب لي الاجابه بتاعتك في التعليقات قبل ما تنفذها في التيرمينال او تسال فيها اي شات موديل. وقبل ما تمشي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أحب الكلام إلى الله سبحان الله وبحمده. متنساش تعمل لايك لو الفيديو عجبك واشترك في القناة وفعل الجرس واكتب لي إجابتك وتجربتك في التعليقات تحت. ونشوفكم على خير الفيديو القادم. وخير ما نختم به الكلام الصلاة على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. السلام عليكم.